سيد الرئيس، تبقى المملكة المغربية متشبثة بحل سياسي نهائي للنزاع الإقليمي المفتعل حول الصحراء المغربية، مما سيمكن من تعزيز التنمية والاستقرار والسلم في المنطقة والقارة الإفريقية. وإذ يواصل المغرب دعمه لجهود السيد الأمين العام للأمم المتحدة ومبعوثه الشخصي ستافان دي ميستورا لإعادة إطلاق مسلسل الموائد المستديرة بنفس الصيغة وبنفس المشاركين، خاصة الجزائر الطرف الأساسي في هذا النزاع، طبقا للقرار 2654 لمجلس الأمن. فإنه يجدد التأكيد على أن الحل النهائي لن يكون إلا سياسيا وواقعيا وعمليا ومبنيا على التوافق. كما تظل مبادرة الحكم الذاتي في إطار الوحدة الترابية للمملكة المغربية وسيادتها الوطنية هي الحل الوحيد والأوحد ولا بديل له لهذا النزاع الإقليمي المفتعل. وعلى هذا الأساس تدعم اليوم أكثر من 100 دولة من كل جهات العالم المبادرة المغربية للحكم الذاتي، كما افتتحت قرابة 30 دولة ومنظمة إقليمية قنصليات عامة لها في مدينتي العيون والداخلة، مؤكدة بذلك دعمها التام لمغربية الصحراء. وفي إطار النموذج الجديد لتنمية الأقاليم الجنوبية الذي رصدت له المملكة المغربية ميزانية فاقت إلى حدود اليوم 10 مليارات دولار، وتم إنجازه بنسبة 81% حتى الآن، تم إطلاق عدة مشاريع للتنمية السوسيو اقتصادية جعلتها قطبا جهويا للمبادلات التجارية بين إفريقيا وبقية دول العالم. وقد عاين المبعوث الشخصي للأمين العام للأمم المتحدة السيد ستافان دي ميستورا شخصيا هذه الإنجازات خلال زيارته لمدينتي العيون والداخلة في الصحراء المغربية في بداية هذا الشهر. إننا نعتز بنجاح منظمتنا في إنهاء الاستعمار في العديد من المناطق والأقاليم، ونتطلع إلى الوصول إلى تصفية نهائية لظاهرة الاستعمار مع آخر مستعمرة إفريقية، حيث لا زال الشعب بأكمله في الصحراء الغربية محروما من حقه الأساسي في تقرير المصير. يا ديك الغزالة عطشانة، الما في الحس يشربوها، راها الذيوبة هربانة، كاع الصيادة. اسمعني نور الدين، شو غادي نوصل رساله كاع للجزائريين، كاع 48 ولايه، باللي دي تيارت راهي الله يجيب الخير، الله يجيب الخير. la mafia مازالت هنا، الماء راه بالوجوه، الماء راه بالوجوه. النساء تاوعنا جبنا لهم لينجات بيتوضاو، ما صبناش حتى حول ولا قوه، ما ناش نشربوا، خطينا من الماء تواليت لنسانا. حنا كي تقبضنا حيانا رجاله نروحوا برا ونسانا كي دايره هذيك 30 ولايه اللي جابت الماء، داروا جوج سيتيرنات في كارطه يلعبوها، يصوروا باللي يخدموا في خدمتهم، ومن بعد شنو داروا؟ داوهم لاصحابهم، لاصحاب الدراهم. شاف الحياه هذه، شاف الحياه. انا الشيبانيه تاعي انا يشري لها سعيده بتوضا، كي نديروا؟ واه كاع رانا ها، كاع رانا ها. اسمعني تبون، بنهضر معاك تبون، اسمع بنهضر معاك سي تبون، بنهضر معاك سي تبون. نتايا قلت 48 ساعه تبداو، اما لا 10 راهم يديروا، راهم ضاربين كاع النح، كاع دور تيارت complet، تيارت complet راه كيما هاك. قلت راه ما مكاش، كاع منافقين، كاع كذابين. وصل الدرجه، شوف شوف سيد الرئيس، وصل الدرجه راه بيننا وبينكم، راه بيننا وبينهم la police و les gendarmes، هما راهم في جهه وحنا في جهه. يجوا يخربوا فينا la police على حقنا وعلى ولايتنا، على اللي تباعت باعوها ولادها اللي قابضين مسؤوليه، اللي حوشوا على الرشوه.